السلام عليكم. اليوم جيناكم فيديو جديد نتاع الموال اللي خرج في مواقع السوشيال ميديا ودار ضجة كبيرة كي صرح وقال باللي ما كانش قلاليل في الجزائر، والاخر فيه يشري ايفون وباللي اي واحد يقدر يعيد. خليك تشوف الفيديو. كاش قلاليل. كم كاش قلاليل؟ كاش واه. الله يهديك. الناس كاع عندها دراهم ترى. كاع ما عندهم دراهم كاع. الله يهديك. كون يدير له يشيل ايفون 35 و بنته عندها تليفون تاع 10 ملايين، هو قاعد يطلع عابسه للصباط يدور بالراجلين. سمعت؟ ما كاش قليل، كاع معطينهم حقهم وكاع مديرين لهم الملحة وكاع موفرين لهم، غير الشعب من زمان. اتق الله، اتق الله. اتقي الله، الله تعالى سبحانه، شكون اللي ما يتقيش؟ كاش كاع قليل ولا؟ كاش ما كاش. قال لك ايفون ولا مش عارف. ايفون كاين اللي عنده ايفون، كاين اللي عنده 100 حاجة في الدار. حتى اللي عنده ايفون ماهوش قليله. ماهوش قليل. انا نهضروا على اللي مش لاحق. اللي ماهوش لاحق كاع. يدير 25 100 وما يشروش. يا يدير 25 100 شحال ويقول لي قليل. قليل واه. لا غالب. وفروا لكم كلش، خراف جابوكم حتى الباب. الحمد لله قليل كاين ماشي ما كانش. جابوا تاع رومانيا 5 ملايين. واه جابوك حتى الباب 5 ملايين، وخربت بلادنا يدير 11 مليون و20 مليون قط. غالي ولا مش غالي؟ غالي ولا ماهوش غالي؟ انت قول انت غالي ولا ماهوش غالي؟ غالي مش غالي؟ غالي. إيه؟ هو خربت رومانيا واجد ومبلط، شباب ولا ماشي شباب؟ شباب. هيا ترى دير الفرق الروحك في راسك. صافي ما كاش زواليه؟ كاش. والو كاع. والو والو. كاع كاع الزوالي هنا في الجزائر مكش. والله ما يسعى. الحمد لله عايشين وعايشين. والله لا عايشين وكاع بركة الله، كاين اللي عنده دجاجة عايش منها. هي اللي موفرت لهم. دجاجة عايش جهده. دجاجة عايش منها، عيش خدك ها عيش خدك. ما تجي تعاود قال لي كاين. والله ما يسعى. قال لي يا عمي قال لي واه كاين. والله واه قال لي كاين. زوج ملايين وما يشريش مسكين قال لي. زوج ملايين ما يعطيكش يشري. كنت عنده الايفون ولا كاين جديد. كبش غالي. هي ويشري ب 35. التصريح هذا قسم الناس، كاين اللي شافه منطقي وكاين اللي قالوا راه بعيد كامل على الواقع اللي تعيشه العائلات الجزائرية. واليوم خرج فيديو جديد يطلب السماح من الشعب الجزائري اللي دار عليه ضجة كبيرة، الشيء اللي خلى الموال يخاف من الدولة الجزائرية نتاعنا وعلى باله ما تسمحش في مثل هذه التصرفات. شوف واش قال. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم الشعب الجزائري، نطلب منكم تسامحوني في هذا الفيديو اللي راه مطلوب، وانا والله ما قصدي ولا نيتي حاجة، والله ما نعرف حاجة في هذا ال domaine وما عرفش روحي. حتى كي صورني السيد كان يصور في الناس في السوق، صورني حتى ست روحي مطلوق والناس، وانا انسان ضعيف، انا فاني خدام عند الناس نهار وزوج، وانا ما لا موال ما راني حتى حاجة. وانا والله لا داري راهي مفركته في هذا الفيديو. سامحوني الا بغيتوا ربي الشعب الجزائري وسامحوني ان شاء الله يا ربي تسامحوني. واذا عجبك الفيديو ما تنساش تضغط على زر الاعجاب والمتابعة دعما منا لننشر كل ما هو جديد.